السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتكم وقناتي حليمه اوفيسيال. نتمنى تكونوا بالف خير وصحه وسلامه ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. جبت لكم اليوم فيديو جديد ووصفه جديده المعقوده الفاسيه، قدمتها لكم بطريقه سهله ومبسطه، وصراحه سهله بزاف وسهله التحضير، خصوصا الوليدات اللي كيعشقوا البطاطا، فاكيد نوعوا لهم مره علاش لا. هذه فكره الوجبه ديال الغداء وممكن الوليدات يديوها معاهم للمدرسه. نتمنى تنال اعجابكم وتشوفوها كامله في الفيديو، وغنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله. كيف ما كتشوفوا معايا انا هنا استعملت 3 البطاطات. غادي ناخذ كاسرول وغادي نحاول نقطعهم قطع صغيره. بالنسبه للبطاطا راه اللي متوفر عندكم ممكن ديروا، وكتبقى الكميه على حسب عدد افراد الاسره. انا هنا اكتفيت بثلاثه كبار، الا كانوا صغار عندكم ممكن تسلقوهم بالجلوف ديالهم، يعني بالقشره ديالها، ومن بعد تقدروا تحيدوا تنقيوها ملي تبغيو يعني تمعكوها. انا هنا اكتفيت بثلاثه، قشرتهم وغادي نقطعهم قطع صغيره. نزلتهم في الكاسرول صافي، وغادي نضيف عليهم الماء كيف ما كتشوفوا. غادي نضيف عليهم كاس كبير ديال الماء صافي، وغادي ننزلهم فوق العافيه حتى تصلق ليا مزيان. غادي ندير معها قبيصه ديال الملح شويه فقط، وغادي ننزلها فوق العافيه. من بعد ما تسلقت ليا كيف ما كتشوفوا غادي نصفيها من هذاك الماء ديالها، وغادي ناخذ اناء ديال المعس صافي. غادي ننزلها كيف ما كتشوفوا، خصها تكون سخونه صافي، وتضغطوا عليها بالفرشاط ولا بيديكم ولا بالاله ديال الضغط اللي متوفر عندكم، يعني باش ما نصعبوش الامور. فكتبقى احسن وسيله هي الفرشاط حيت سخونه صافي. كل ما ضغطتي عليها كل ما كيكون احسن، يعني ما يبقاوش دوك الحبيبات في المعقوده كيجيو شويه يعني بحال كيف كنقولوا معيقين. فمن الاحسن تضغطوا مزيان حتى تحسوا بها فعلا راها تجانست، كتولي على شكل عجين، يعني المفهوم ديال بحال العجينه، يعني انفو كتحطي صبعك كيغرق صافي. من بعد غنكمل بهذه الكيفيه، غادي نبقى نورك عليها مزيان، يعني نضغط وفي نفس الوقت كنحاول نقلب واش باقي لي حبيبات من البطاطس ولا لا. صافي كيف ما كتشوفوا من بعد ما معكتها كيف كنقولوا ضفت الملحه، غادي نضيف معلقه صغيره ديال البابريكا، غادي نضيف معلقه صغيره ديال الكمون، غادي نضيف كذلك القليل من الابزار الفلفل الاسود، ومعلقه ديال الكركم. غادي نستعمل 2 معالق صغار ولا قولوا معلقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس حتى هو. غادي نستعمل 2 فصوص ديال الثوم اللي غادي نمعكهم، يعني غادي نحكهم وغادي نستعملهم. الا توفرت عندكم البودره ديال الثوم ممكن. صافي غادي نضيف القليل من زيت الزيتون، يعني 2 معالق كبار اللي غادي نضيف عليهم. صافي من بعد ما ضفت هاد المكونات اخر مرحله هي 2 معالق ديال زيت الزيتون. صافي غادي نحاول نخلط المكونات جيدا كيف ما كتشوفوا راه بالمفهوم ديال بحال العجينه. صافي نحاول نخلطها مزيان، نحاول يتجانسوا لي العناصر، التوابل مع الربيع مع الزيت مع البطاطا، يتخلطوا لي مزيان بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. نحاول يعني نضغط عليها مزيان وحتى اللون كيولي موحد، يعني كيولي فيها لون واحد ديال الكركم مع مع التحميره، راه كيعطي لون غزال صراحه. صافي غنستمر بهذه الكيفيه كيف ما كتشوفوا. نحاول نضغط مزيان ونعجن ونخليها كيف ما كتشوفوا. غادي تبدا تماسك ليا. غادي ناخذ بلاطو ولا طبسيل نتوما اللي حبيتو صافي، وغادي نحاول نضغطها بهذه الطريقه، يعني غادي ندير كويره وغادي نحاول نبسطها الحجم نتوما اللي بغيتو. كل ما كانت صغيره كل ما احسن، يعني ما نديروهاش كبيره تقدر تفرق علينا من بعد، فمن الاحسن نديروها صغيره باش تجي حتى في المنظر كيجي غزال صراحه وكتشهي. كيف
ما شفتوا من بعد ما كملت الكويرات ديال البطاطا غادي ندوزو لمرحله ثانيه. غادي ناخد اناء، غادي نوضع فيه 3 المعالق حتى ل4 ديال الدقيق يكونوا عامرين. غادي نضيف عليهم معلقه كبيره ديال الكركم، القليل من الملح، معلقه صغيره شبه ممسوحه ديال البزار، الفلفل الاسود. صافي وغادي نحاول نخلط هذوك العناصر مع بعضياتهم ناشفين كيف ما كتشوفوا معايا. يعني الطريقه راها في الفيديو واضحه. صافي غادي نحاول نمجز المكونات. كيبان لكم هذاك الدقيق ما بقاش بيض يعني ولا لونه ذهبي. صافي غادي نخلط بالقليل ديال الماء. يعني نتوما عينكم ميزانكم، راه ما يمكنش تبقاو تخويو الماء بزاف يعني باش ما يجراش لكم الخليط، خصو يجي معتدل يعني بيني وبين كيف ما كنقولوا. صافي غادي نحاول نخلط بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. في الاول راه كيكون قاصح. صافي من بعد مع التحريك بالطراب اليدوي، يعني ضروري راه ما خصكمش تحبسوا باش ما يتعجنش ليكم. صافي غادي تبقى تحركي مزيان، وغادي تضيفي الماء حتى تشوفي القياس واش طلقت لك العجينه ولا بقات متماسكه مع بعضياتها. يعني هي راه من الاحسن تكون بين وبين، يعني كيف ما كتشوفوا في الفيديو. وكيف قلت لكم راه الطراب اليدوي خصكم تبقاو تطربوا. يعني راه ما خصكمش تحبسوا من التطراب، يعني بحال كنصايبوا البيشاميل. صافي باش الحبيبات ولا شي حاجه في الدقيق ما تبقاش لينا، يعني يكون بشكل متساوي. كيف ما شفتوا هنا معايا الخليط ها هو في الشكل النهائي ديالو. صافي غادي نحيد الطراب اليدوي وغادي نخليه على جنب باش نبدا نوضع فيه الكريات ديال المعقوده اللي انا حضرت معاكم. كيف ما شفتوا تبارك الله 3 البطاطا راه عطاتني بلاطو على قدو. وغادي ندوزو المرحله ديال القلي. كيف ما كتشوفوا خديت مقله وضعت فيها الزيت الكافي، شعلت عليها العافيه مجهده. من بعد غادي نقللها. في هذه المرحله غادي نبدا نوضع البطاطا في هذاك الخليط اللي حضرت معاكم. يعني انا هنا بديت بالوحده باش ما يتعجنوش ليا، ونحاول ما امكن يعني نهزها بشويه باش ما تشتتش ليا، يعني بهذا المفهوم يعني ما تفرتتش. صافي غادي نبدا نوضع فوق منها الخليط بمعلقه، وغادي نحاول نهز بفرشات بحال هكا، وغادي ننزلها فوق العافيه. الزيت كيف قلت لكم راه في الاول خصو يكون سخون بزاف. ومن بعد غادي تقلوا عليه العافيه، تخليو على نار مهيله وتخليوها طيب على خطرها، يعني باش ما تحمرش لينا باش ما تحرقش، وفي نفس الوقت تجي فيها واحد اللون ذهبي غزال. غادي نخليكم مع هذه المرحله.
هذا هو الشكل النهائي ديال المعقوده اللي حضرت معكم. المذاق ديالها لا يعلى عليه. انا قسمت معكم وحده هنا باش تشوفوا الداخل ديالها، كتجي هشيشه. نتمنى تنال اعجابكم وتجربوها. ما تنساوش تدعموني باللايكات والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، وفرجه ممتعه وبصحه وراحه.